كتعرفوا شي مدينة فيها أكثر من 30 مليون نسمة، مبنية وسط الجبال والضباب ما كيخويهاش؟ غتقولوا واش كنهضر على طوكيو أو لا لندن؟ لا لا، اليوم غادي نديكم في رحلة لواحد من أغرب وأعجب المدن في الصين، المدينة اللي كيعيطوا ليها تشونغ تشينغ. ماشي غير مدينة، راها بلدية مستقلة في الصين. تشونغ تشينغ بحال بكين وشنغهاي كانت عاصمة مؤقتة ديال الصين في الحرب العالمية الثانية، وكانت كتقاوم الاستعمار الياباني. اليوم ولات واحد من أكبر المراكز الاقتصادية في الصين، وبلا مبالغة بحال شي مملكة وسط الضباب. مدينة مبنية وسط الجبال، طرقات طالعة ونازلة، كاين أحياء كاملة مبنية فوق الأودية، والقطارات كتدوز في وسط الديور، وما كاينش نهار بلا ضباب. عايشين في واحد العالم مختلف، سلالم متحركة طوال، القطارات كتدوز وسط العمارات، والجسور كيربطوا بين الجبال، والمدينة خدامة 24 ساعة على 24 ساعة. إلا مشيتي لتشونغ تشينغ خاصك تجرب ال hot pot، شوربة حارة بزاف فيها اللحم الخضرة وكل شيء، ولكن غير بشوية، راه الفلفل ديالهم حار بزاف. مدينة معروفة بالمذاق الحار، وهادشي كيخليها جنة لعشاق الحار. لكن نتو جايين للصين خليو تشونغ تشينغ في la liste ديالكم. اكتبوا لي في les commentaires شنو اغرب مدينة زرتوها، وما تنسوش ال like والاشتراك في القناة، ونشوفكم في الفيديو الجاي.